السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ فيديو جديد على القناه. عندنا vlog مختلط ما بين، المهم فيه بزاف د المعلومات وفيه بزاف ديال المكازات. غنبدا لكم ب H&M. هادو des bodies بحال شكل تاع الكروشي، عاد اللي ولا هادشي جديد دابايا. هانتوما الثمن ديالو شحال. مزيونين صراحة وما قصيصرين، كاين في البيج وكاين في الكحل. وهادو شكيلات اخرين ومازالين الالوان، الفوشيا، le rose، ال vert. هانتوما هادو كسيوات صيفيين. هانتوما اللوينات كيفاش دايرين، اثمنه مغربيين. هاد الكسيوات هادو مبردين بهادشي اللي ولا صيكان. هذا sac تا هو مزيون صيفي ديال البحر، اثمنه حيت دابا دخل c'est الصيف. Les chapeaux تا هما كاينين الاشكال. عاوتاني هذا سويك اخر، هانتوما ثمنو 10 الاورو. المهم هذا sac غير للبحر، دير فيه حويجات هكا، المايو وداك التخربيق ديالك باش غتمشي للبحر وصافي. وهي مازال الخضر حاضر، مازال اللوينات هادو اللي مشعشعين، اللوان مشعشعين مازالين حاضرين. نتوما هذا الثمن ديالو. voilà هادو عاوتاني مازال شويش ما بين الشتا والبرد، هادشي مازال الحال. المهم الصيف ما داخل ما داخلش، هاد العام مخربقه، الجو مخربق. هادي بلاصة سوبر. المهم هادي بلاصة اخرى في la galerie نتاع les هادو النضاضر ديال اللوكس. كاين ديور، اثمنه طالعين شي شوية صراحه. كاين Boss، هو كاين هذا غير دايزه من هنا كتشوفوا، نشوفوا، المهم ناخذ فكرة نتاع النضاضر ديال هذا العام والنضاضر ديال النظر حتى هو اللي بغى يبدل النضاضر ديالو والشكيلات اللي كاينين دابايا. Voilà اثمنه شوية مرتفعين هنايا صراحه، ولكن شي حاجة يعني مزيونه. هاد البلاصة هادي حتى هي كنجي ليها كناخذ منها السيكان ديالي، شويش تا هما شويش غاليين. المهم كيديروا ديك 150، 160. هذا Guess، la marque Guess، ما السيكان ديال Guess صراحة مزيونين، يعني كي المهم كي زوينين في الحطه وداكشي، وكياخدو المهم كيدومو هاد السيكان هادو. الثمن شوية مرتفع حتى هو، نتوما الثمن، نتوما الاشكال. كاينين حتى سيكان ما غاليينش بزاف، دوك 60 اورو. المهم كاينين هذا بحال دابا هذا ديال الجلد، هذا مزيون، هذا واعر حمقني، غزال، كيدير شي 100 شي حاجة، ولكن ديال الجلد، ديال ال vrai الجلد المزيان. هادو زعما تشري sac غادي يديلك مده. وهاد البلاصة هادي كيديروا فيها، دايرين فيها نتوما البلاصة النوامر، كتحطي التليفون ديالك الا بغيتي تشارجي gratuitement. كاين في هاد la galerie هادي، ودايرين لك دوك les fiches هادو، المهم داك السليك ديال ال charge، وكتديري التليفون ديالك كتشارجي. Vous voyez، اللي طاح en panne على الاقل كيشارجي واحد شويش التليفون ديالو باش ما كيبقاش en panne. دابا غادي نمشيو لبلاصه اخرى. المكازا الصراحة هاد la galerie هذا فيه ما يتشاف. هادي Norma، هادو des مهم Evoluderm. هادي بالنسبة نبداو بها، قبيلة هذاك كان غير داك pour hydrater les lèvres كيدير ديك 2 اورو. هذا Evoluderm زوينة صراحه. هاد les produits هادو ديال produits ماركة فرنسيه، صراحة عندها ما تقول، ما غاليينش بزاف وزوينين. انا كناخذ منهم زعما في شامبوان زوين، gel douche. Les masques حتى هما فيهم زوينين، الزيوت. هذا l'après-shampoing، اثمنه ديالهم ما غاليينش ويعني زوينين، منصوح بهم. هذا ماسك ديال الشعر حتى هو الثمن ديالو كبير، راه فيه ما يدار. هذا شكل اخر عاوتاني ديال coco ديالك. وهادو ديك l'eau micellaire باش هذا ماسك، هذا خديته واخداه après-shampoing، زوين هذا الصراحة واعر، كيخلي الشعر رطبه صراحة. وهادو شي شكيلات اخرين عاوتاني الاثمنه نتوما كتشوفوهم. وهنا زيوت، زيت الكوك، هذا زيت اخر عاوتاني 5 اورو، 6 اورو عليه. كاين زيت اللوز، زيت l'huile de ricin، ما عرفتش سميتو بالعربية نسيت. نتوما زعما الصراحة فيها ما يتشاف. هاد la marque، هاد la gamme هادي ماركة زوينة الصراحه. كاين زيت ديال خيزو. هادو المشاطي ديالنا تا هما ولاو كي يتباعوا في السوبر مارشيات، ثمنها كدير اورو. هذا عاوتاني شامبوان زوين، انا كنستعملو دائما هاد الشامبوان. بالنسبة رخيص ما غاليش، كيدير على يطرو ديال الشامبوان كدير 4 اورو، 5 اورو. و l'après-shampoing تا هو ديالهم زوين. هادي باش كنصوبو الصابون، بحال هادي باش تصوبي الصابون ديالك في الدوش. وهادي les gants باش يعني تحافظي على يدك من الحرارة ملي كتكوني كتصوبي شعرك. اولا ممكن ديري، انا كندير الصراحة كندير غير les gants عادية وصافي. هادو des الاخرين باش حيت كاين الصفرا هو قريب يخليو لك خاويين باش الا بغيتي تعمريهم. وهادو اللي بالنسبة لي ما كيبغيش الصداع كيديروهم في الودنين، هاد الصفرين هادو باش ما كتشوفيش كتسمعي الصداع. وهادوك الماساج باش كتحيدي les cellulites. وهادو هما رجعت ليهم. وهادو بالنسبة للناس اللي مسافرين، des petites gammes، des petits هذا صغارين باش تديهم معاك. هادي la trousse de secours، الواحد خصو دائما تكون عنده هادي في السفر فاش يكون غادي. المهم l'aloe vera، shampoing، gel douche، gel intime، après-shampoing، كلشي كاين بال forme الصغيره. Dentifrice، ماسكات الوجه، ماسكات اليدين، ماسكات للرجلين، باش يعني واخا تكوني مسافرة غادي تكوني تهلايتي في راسك، تدي معاك داكشي صغيور بالنسبة اللي غيمشيو في الطيارة مثلا. وهادو des masques، هادو des testeurs، خاصك تجربي الا بغيتي تجربي وعاد تاخدي الا بغيتي. وهادو حجرات كيسخنوهم وكيحطوهم باش كيماسيو الدار. بالنسبة هادو ننصح بهم الناس اللي كيعرفوا يماسيو بهم، هما اللي يستعملوهم، ماشي اي واحد. ما كنتيش عارفه تستعمليهم ما واحد ما يستعملهمش، ممكن يكونوا dangereux على تحرقي راسك ولا. المهم هذا صابون بصراحة ما عرفتوش، ما عارفاش la marque ديالو. انتم كتشوفوا عاوتاني شكيلات ديال الحلف. هادي الكيس ديال المغرب، صراحة ماشي شي كيس اللي برد الغدايد، ولكن المهم كيس يتلف لك الا ما كانش عندك، ما جبتيش الكيس من المغرب. هادو باش كنطراسيو الحجبان، هذاك واحد ميكا كتحطيها على الحاجب ديالك وكتطومبي بها وكتخرج لك الحاجب كيف الشكل اللي بغيتي. وهادو شي زيوت، des ماسكات وزيوت بالنسبة للشعر، بالنسبة للوجه، بالنسبة للتفتيح وداكشي. هادو خصني نديرو لكم من بعد فيديو خاص عليهم باش نعطيكم معلومات، لحقاش كاينين نتوما كتشوفوا شحال كاينين بزاف، يعني خص الوقت ليهم. وهادو ماسكات تحت العينين بالنسبة لفيتامين سي، هاد الصفرين. وكاين ديال التشين، كاين ديال الليمون، كاين ديال اشكال. Voyez الزيوت هادو خاصهم يعني وقت وخصني نجربهم باش ندير لكم عليهم فيديو. هادو بالنسبة للناس الرياضيين اللي كيمشيو كيكونوا. كيجريو اولا كيديروا ال vélo، كديريهم وكيشعلوا، كيعلموا بانك راكي كاين شي واحد راه دايز ولا هذا، بحال une alarme بالنسبة للطوموبيلات وداكشي ملي كتكوني في الزنقه. وهذوك صفرين حتى هما بحال داك ال gilet jaune، كديريهم عليك وكيبان في الظلام كيبانوا، كتكوني باينة مثلا الا كنتي كتجري اولا بالبيسيكليت كيتباني، باش يعني يحتاطوا صحاب الطوموبيلات منك. وهادو شكيلات اخرين، هادي la cire، كاينين les petits formats عاوتاني بالنسبة للناس اللي مسافرين. وهادو تقاشر بقاو مازالين من البرد خلاوهم غادي يبيعوهم، تقاشر غلاضين كيسخنوا الرجلين مزيان وقت البرد. وهذه بحال هذه فيها la brosse à dents، فيها كل شيء، كتديها معاك ميكا مجموعة غلاقه مغلوقه. وهادو باش كتبدلي النكهة ديال الفم ديالك. وهادو بالنسبة للدراري الصغار، دوك شيتات السنان للدراري الصغار كيفاش يديروا يشدوهم وداكشي. وهادو واحد الطرف ديال بحال الثوب وكديريه مع في الماكينة كياخذ لك دوك اللوان، ماشي jetable، كاينين دوك ال jetables وهادو كي réutilisables. وهذا نتاع الطواليت وباش كت désinfecter الماكينة ديال الصابون، دوشكيلات يعني voilà. هذه الصراحة ما عرفتهاش، كيبينون فيها الطواليت وما عرفتهاش، اعزكم الله، ما عرفتش كيفاش غادي، ما فهمتلهاش. وهادو بالنسبة للماكينه ديال المواعن، دايرة بحال شكل ديال السيليكون، فيها واحد الريحة ديال الليمون، كديريها في الماكينة ديال المواعن، كدوز واحد المدة وكتبدليها، كتطلق لك الريحة ملي كتكونوا كتغسلي المواعن. المهم احنا سالينا، راني في مازال في ال magasin. نتمنى ان الفيديو ديالي يعجبكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. ما تنساونيش من اللايكات ومن ال partage الفيديو مع الاصدقاء، وما تنساوش اللي ما متابونيش يتابونا معايا، شكرا ليه. واللي كنشكر الناس اللي ما متابونيش وكيشوفوا يعني الفيديو ديالي، كنشكرهم كذلك، كنتمنى انهم يشاركوا معايا. وهادشي اللي كاين، ونكمل معكم الفيديو كيف ما كنعودكم مرة مرة بشوش ديال الطبيعة. الحال بدا كيزيان، الدنيا بدات كتخضار، الجو ولا كيزيان، يعني الشتا مرة مرة كطيح، كاينين des orages، ولكن المهم بعض المرات كنفوزو بشي نهير كامل ديال الشميشه او نص نهار. نتلاقاو في الفيديو القادم، مع السلامة.